على سلامتكم البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديده باش نحلكم فيها الكولي اللي خديت فيه لي زاشا نتاعي من ايكو فيلاج. كيما حكيت لكم في الفيديو اللي حكيت لكم فيها على لي برودوي ايكو فيلاج اللي شريتهم واستعملتهم واللي فيهم برشا اللي حبيتهم، كان مريتوهاش الفيديو امشيو شوفوها، والا تنخلي لكم اللين ان بار دانفو. تشيكي لا بار دانفو ديما البنات، خاطر جو فولاش دي انفورماسيون، ساعات ننسى حاجه ما نقولهاش في فيديو ولا لي بري ولا حاجه، دونك ديما شوفوا البار دانفو. Parenthèse fermée, comme le une promotion de 30% sur les achats en ligne, pas en boutique mais en ligne. Et pourquoi pas, je recommande les produits et je découvre d'autres. J'ai passé la commande, une semaine, il y a quelques jours, mais j'ai pas eu le temps de filmer. وما حبيتش نحل الكولي كان معاكم انتم تويكا. Donc وصلني كيما تشوفوا فيه ان كارطون بيان امبالي مكتوب عليه فراجيل. وصلني بارامكس. انا حطيت لادريس دو مون كابيني بيسكو نبدا نخدم مون جورني، والشوفور يعطيه الصحه وصلوا لي حتى فوق الكابيني اون بروميير ايتاج، و جي بايي ان كاش. دونك توا سون بلو تاردي اون كومونس. جبت معايا لي سيزو نتاعي، اون فا اوفرير لو كولي ونشوفوا مع بعضنا كومون سي امبالي، ونحكي لكم ونقول لكم على لي برودوي اللي خديتهم. دونك سي سا فوز انتريس اقعدوا معايا نشوفوا مع بعضنا اش فما في الكولي. دونك فوالا البنات، اللي حليتوا الكارطون من فوق كيما قلت لكم تلقاو ورقه هكا فيها مون ادريس مون نو، لو بري قداش الكل، ومكتوب عليه فراجيل زاده من هنا. وكيما تشوفوا فيه هكا فوالا فيه من داخل لقيت فاكتور افيك لا ليست دي بري، تو بعد نكتبها لكم الكل اون بار دانفو شوفوها. اي هذوما لي برودوي اللي خديتهم الكل فوالا. دونك فما اوسي لي بو اون فير وهكا حاجات امبالي هكا باش ما يتكسروش. جو في لي زوفرير ونرجع نوريكم بالحاجه بالحاجه. دونك مو فوالا البنات، جي بري 10 مينوت ولا اكثر بور ديزامبالي الكل، خاطر فما بوكو دو بو الكل en verre مغلفين بالكداب هذا يعطيهم الصحة. ils ont pris toutes les précautions pour que rien ne se casse au cours du transport والكل. donc كيما قلت لكم il y avait la facture والكل. هذوما les achats les frais de transport 7000 مع توتال والكل طلعوا لي في 180 دينار هكاكا. حتى تشوفوا بوكو دارتيكل، فما حاجات جربتهم وعاودتهم، وفما حاجات اخرين اول مره مش نستعملهم وتو نحكي لكم عليهم دون دو بروشين فيديو. دونك نبداو اول ارتيكل. هذه سي لا كريم بور لي مان à la cire d'abeille pour les mains sèches et gercées. فوالا تجي en pot هكا 200 غرام. كالعادة هما يعملوا ان دوبل كوفيركل بور حتى فيها شوية متاع العسل، يجي هكا لو بور يتو. و elle pénètre assez facilement dans la peau. نجربها ونحكي لكم عليها plus en détail dans les prochaines vidéos. البو الثاني سي ان بو لو بور دو كاريتي، شريته المره الاخرى وعاودت منه، حكيت لكم عليه في الفيديو. كيف ان بو 200 غرام، لا ميم فيرمتور ديما اون فيرمتور هيرميتيك فوالا. ويجي يابس هكاكا كيما حكيت لكم عليه في الفيديو الاخرى. يفو لو ماسي وتخدموا في يدك باش يزيد. يلي بيان بور لو كور اي لي شوفو والكل. انا استعملته وعجبني بالكدا، واستعملته حتى كوم بوم على ليفر، يدغا تري بيان لي ليفر ولا لا بلون دي بي ولا حاجه في اليد بالكدا. وسومو انا وقت اللي خديته يظهر لي في 10000 ولا في 11000 sans la promotion. Donc avec la promotion c'est encore plus intéressant. ولاحظت اللي par rapport à d'autres marques le prix il est vraiment intéressant. مي نجيو توا للبو الثالث. هذايا سي كوا نسيت انا تيلمون طويلت عليا المده، صافي بلوس كو 2 سمان اونتر معناتها جي باسي لا كوموند اونتر اللي جاتني ولايمات اللي قعد الكارطون في الكابيني حتى جبته لهنا. نسيت سو كو جي كوموندي. هو سي ان اكسفوليون بور لو كور اوسيان ا 2600 au sable marin. يجي ان بو هكا فيه 220 غرام، يتحل هكا كيف لا دوبل، ويجي هكا لونه ماران. وكي تحلو لودور الي تهب
محلاها vraiment تحس روحك au bord de la mer. Ou c'est un exfoliant, la texture elle est épaisse, fait des petites granules, c'est un exfoliant pour le corps. Voilà, une texture, fait des petites graines donc pour exfolier والكل. والريحة je ne vous dis pas البنات vraiment il est impeccable. بربي خلينا نشوف. وهذايا l'exfoliant pour le corps البري نتاعو 6300 بالبروموسيون. معناها vraiment un prix très intéressant compétitif. وان شاء الله الريزولتا يكون على hauteur زاده وتو نحكي لكم عليه par la suite. Le quatrième article, qu'est-ce que j'ai ici? هذايا لو سافون نوار حكيت لكم عليه زاده في الفيديو الاخرى، قلت لكم حبيته على الاخر، وملي شريته انا نستعمل فيه 2 فوا باغ سيمين. ليفي نتاعو الي ايميديا، يخلي لك البو نتاعك رطبه كي الحرير، بيان يدغاتي سوايوز، الريحه في البانو تولي تقوش عليك في الحمام، هاك الجو نتاعنا، هاك الروايح الزمنيه نتاعنا الي امبيكابل. عجبني على الاخر كي العاده. فوالا ويجي هكا وريحته محلاها، وليفي نتاعو انستانتاني سور لا بو. انا ديجا البو الاخر براتيكمون في وجاب ربي وصلوا هذم، وانا ديجا من هذم. ريغاردي كومبيان جي كوموندي. فوالا قدامكم على عينيكم، تالمون جي ايمي لو برودوي، خذيت منه بالكدا. وهذايا في البروموسيون ب 30%، هذه يولي في 5000 وشويه pour une contenance de 200 grammes. الحقيقة مريتش حد يبيع في السافون نوار à l'huile d'argan ou à l'huile d'olive une contenance de 200 grammes بالسوم هذايا، والكاليتي توب توب توب. جو فو لو كونساي. وبالنسبة للعرايس جو بونس اللي هذا ça devrait faire partie de votre trousseau وكراسلو نتاعك نتاع الحمام. alors là الريحة ou l'effet sur la peau il y a pas photo. donc البنات هذايا ننصحكم بيه بالكدا. نتعداو للارتيكل اللي من بعد. هذايا سي كوا؟ هذايا لو سافون نوار à l'huile d'olive et eucalyptus élimine la peau morte, il est nourrissant. هذايا البنات سافون نوار بالeucalyptus. فوالا فلاكون ياسر مزيان. regardez comme c'est cute avec la petite cuillère en bois هذه اللي تعرف بها البرودوي. هذايا انا خديت منه زوز كيف زاد البري ماهوش بعيد على بعضه. لو بو قداش فيه؟ اتوندي تنقول لكم. هذايا فيه 180 غرام 180 غرام. يعني باش نحلو الكونتونونس هكا. لو بو هذا اللي en verre مش كيما en plastique كيما الاخر. بيان سور il faut le garder loin de l'humidité de la lumière. ياسر عجبني لو ديزاين ياسر مزيان. regardez البنات محلاه حتى كي تحطه في السال دو بان نتاعك ولا في التروسو نتاعك كعروسه مع دبشك والكل. ياسر حلو. وجو بونس زاد كيف هو جوست معناها لا سونتور هذه متبدله على الاخر. مي انا حبيتهم، وحتى الريحه هذه مش اليوكاليبتوس اللي يغملك على قلبك ولا حاجه. هذيا فريمون تحس ان تروك ناتوريل، وفريمون ياسر فرحانه بيهم لي زاشا نتاعي هذوما. دونك نوصلوا قداش 6 9 لو 10 article. شنو هذايا سي ان gommage pour le visage à l'huile de figue de Barbarie, exfoliant, rajeunissant et apaisant. يجي هكا ان بو en verre فيه 60 غرام. فوالا تقلب شويه يجي هكا لونه en beige ولا كيفاه. وهذايا فيه دي بتيت غرانول مي تحسوا plus fin que l'exfoliant pour le corps. L'exfoliant pour le corps, les graines elles sont plus grandes. وهذايا لي. donc هذا c'est un gommage pour le visage. الريحه نتاعو زاد ما فيش ان بارفان بارتيكولير، مي تحس حاجه ناتوريل والكل. دونك جو في ليسيي ونحكي لكم عليه. دونك هذا سي ان دو gommage à l'huile de figue de Barbarie. Le 11e article نكملو. هذايا c'est un masque à l'argile jaune pour peau mixte effet bonne mine à l'huile d'argan. انا في العاده البو نتاعي الي سيش، مي كي تسخن الدنيا تولي ساعات على tendance à être mixte.
دونك كي لقيت لي ماسك حبيت نجربهم الكل تو تشوفوهم. دونك ريتو لو بو هذايا لو ماسك الارجيل جون، دونك فيه لو ديزاين اون جون وفيه لا بتيت بول هذيكا، لا كويير الي توجور لا، لا بتيت بول اون جون. لو ديزاين ياسر كيوت ياسر مزيان. ان بو اون فيغ فيه 120 غرام. نحل نوريهولكم. يجي هكا فوالا، لونو كي هاوي لونو يجي هكا كي كراميل ولا كيفاه. تكستور نتاعو كوم لي ماسك، وباين الى ساشك علاش حاطين بور بو ميكست، تحسو الي بلو سيك. لو دوزيام ماسك هذايا سي un masque à l'argile blanche pour peau sèche, effet lifting à l'huile d'amande douce. Voilà, kiff kiff, la petite cuillère, le design, un pot en verre, fait 120 grammes. Voilà, مسكر بالكدا. هذايا يجي ابيض هكا، سي l'argile blanche surtout pour hydrater. هذايا ياسر مزيان لو ديزاين، ونحكي لكم عليه زادا كيف نستعملو ان شاء الله. Le dernier masque اللي خديته c'est un masque à l'argile rose. donc خديت الجون والبلانش، والارجيل rose هدية à l'huile de sésame pour les peaux sensibles avec un effet anti-rides. le design qui est العادة هكاكا un peu en vert rose, la boule en rose avec la cuillère, design very cute كالعادة. donc voilà, le pot il se présente comme ceci, fait une contenance de 120 grammes. سكر بالكدا. Voilà, هو يجي هكا. je vais l'essayer, je vais l'intégrer dans ma routine ونقول لكم عليه plus en détail. نجيو توا خديت l'huile de massage هدية 100% naturelle pour jambes lourdes، فيها l'huile végétale de sésame de soja ou l'huile essentielle de pamplemousse, cyprès, menthe poivrée, citron, eucalyptus citronné, thym et romarin. J'ai un flacon en verre de 100 ml. Regardez, pour les jambes lourdes. Et des fois, c'est un mélange de beaucoup d'huile. يضربني شوية le romarin ou l'eucalyptus, mais مي مزيانه، معناها ريحه مش كلي معناتها تغملك على قلبك، تحس دي تروك ناتوريل، تحس لي بلانت وتحس تو سكي ايكولوجيك بيو. دونك هذا بور لي جامب لورد. بون انا لي جامب لورد سورتو كي تسخن الدنيا شويه، بيسكو نبدا قاعده في البيرو والكل يقلقوني. دونك قلت بوركوا با جيساي، وعجبتني وقتها كي قريتها الكومبوزيسيون، قلت بوركوا با جو ليساي. et je vous dis, vu beaucoup de femmes عندهم le problème هذايا، ساقين ترزن وتتنفخ وما نعرف شنو، سورتو مع السخانة. une deuxième huile de massage هدية articulaire، فيها l'huile végétale de sésame et soja et l'huile essentielle d'eucalyptus, citron, menthe poivrée, romarin, lavandin grosso et clou de girofle. فيه عود القرفة. donc كيف un flacon en verre فيه 100 ml. هدية pour massage articulaire، les articulations للمفاصل والكل. هذايا قلت ناخذ ماما. وريحته جيماجين بيسكو فيه عود القرفة، راهي ريحته في بالي فيه عود القرفة، تلقى ريحته طاغية كيما تعرفوا ريحة عود القرفة، مي نو ريحة سوبورتابل، معناها تحس لامونت بوافغي، تحس لوكاليبتوس، مي معناتها مش ريحة كلي تقوش عليك تدهن بالفيكس، ريحة تري سوبورتابل. نجيو لي زويل فيجيتال اللي خديتهم. l'huile d'avocat بيان سور نحبها وحكيت عليها على في الفيديو اللي فاتت، حكيت لكم كومون جو لابليك، نعملها على وجهي ونعملها sur les longueurs de mes cheveux. elle est hydratante, elle répare les cheveux cassants والكل. ديجا عندي منها يظهر لي 2 flacons، وزدت خديت خاطر اون برومو البري نتاعهم تري انتريسون، وانا ديما لي بان دويل هذاك سافي بارتي دو ما روتين. الفي نتاعو ياسر مزيان. دونك l'huile d'avocat هذا سي ان فلاكون 200 ملل. في بالي بلاشي بروموسيون ب 10000 افيك 30% يمكن ب 7000 ولا حاجه. دونك سي تري انتريسون. غنخلي لكم لي ليست دي بري انكور اون فوا، شوفوا في البار دانفورماسيون بعد نعطيكم لي بري نتاعهم الكل. l'huile végétale الثانية هي l'huile d'amande douce
كالعادة un flacon brun غامق هكاكا خاطر لي زويل هذوما il faut les garder loin de la chaleur de la lumière et de l'humidité ديما تخبيهم في بلاصة غامقة معناها ما يخلطلهاش الضوء pour ne pas s'oxyder دونك تحطها في بلاكارك ولا في دريسينغ ولا تعمل بتي تيغوار فيه لي سوان نتاعك ولي زويل نتاعك بعده pour le garder hermétiquement و le garder معناها صالح لاخر utilisation عندك دونك هذايا pour les peaux sèches et irritées pour les cheveux secs هذا كيف نعمل منه في لي بان دويل لشعري والوجهي ساعه ساعه ولا اي بلاصه في بدني خاطر جي لا بوسيش اوسي بور لي بان دويل نستعملهم وحدهم والا نعمل ان كومبو ولا نخلطهم الكل مع بعضهم كل مره واش يظهر لي مي هذوما سي دي زويل اللي لازمهم يكونوا عندكم البنات فريمون لويل دافوكا ولا مونتوس ولا بعد نحكي لكم عليها زاده ça devrait partie ça devrait faire partie de votre routine capillaire باهي نتعداو هذايا لو فلاكون الثالث سي l'huile de Nigel l'huile de Nigel هذيا تجي بور لي بو غراس ولي يطلعوا لهم الحبوب وعندهم الاكني بون انا جي با سو بروبليم مي خديتو بور ليفي سور لي شوفو خاطر سي ان ايفي ريباراتور نوتريتيف دونك باهي برشا للشعر دونك قلت بور لي بان دويل كالعاده كيما قلت لكم نعمل سور مي لونغور و جو l'intègre dans ma routine capillaire. L'huile الرابعة هذيا l'huile végétale de ricin هذيا donc réparatrice fortifiante bien sûr l'huile de ricin المنافع متاعها على الشعرة شعرة الراس ولا الحواجب ولا الشوافر ولا الظوافر زاده n'est pas à discuter donc هذا c'est un flacon en plastique الباهي زاده فيه 100 مليلتر و bien sûr كلهم بروميير بريسيون ا فخوا دونك كاليتي طياره برشا البنات هذايا زاده لويل دو ريسان هذايا سي تا ماست هاف عندك معناها لشوافرك لحوايجك تو نعمل لكم دوتر فيديو نوريكم لي سيتيليزاسيون نتاعهم هذوما فوالا وما نجمش نقعد ما نعاودش نخدم الويل دو ريتوني في الفيديو قلت لكم خديت منهم دو فلاكون المره الاخرى وديما نستعملها لشعري والليفي نتاعها ياسر محلاه على الشعر يهبط لك شعرك يتسبسب كالحرير دونك هذايا عاود خديت منه الويل دو لو فلاكون بروميير بريسيون ا فخوا تنجم تستعملوا لوجهك زاده بور لي بوماتور والكل لو فلاكون فيه 100 مليلتر نجيو لارتيكل اللي من بعد البنات خديت منه دو فلاكون اللي هو لو جيل d'aloe vera كيما تشوفوا فيه فوالا دو فلاكون الكونتونونس نتاع الواحد فيهم سي 150 مليلتر لو جيل d'aloe vera اللي بيان سور فيه دي فيرتو ريباراتريس et apaisantes pour la peau tout ce qui est حريق irritation inflammation post épilation il est très bien بالنسبه لي شوفو زاده كيف لي زيفي نتاعو الترطيب نتاع الشعره ils sont très bien donc le gel d'aloe vera هذايا سي un must have chez vous les filles تو نستعملو ونحكي لكم عليه ما فيهش ريحه بارتيكولير حاجه ناتوريل وكهو دونك تا نحكي لكم عليه و جو لوتيليز je vous fais une revue dans une autre vidéo. L'article اللي من بعد هذه c'est une huile nettoyante pour peau sèche normale à l'huile d'avocat nourrissante et protectrice. هذا le flacon يجي فيه 200 مليلتر huile nettoyante هذه لتنظيف الوجه donc la douceur d'une crème et la délicatesse d'un parfum léger donc matin et soir نستعملها je vais l'utiliser donc ونقول لكم puisque j'ai la peau sèche انا في الصيف نحب حاجات ليجير مي في الشتاء جيم بيان هيدراتي ما بو نحب لي لوسيون نحب لي كريم نحب لي زويل نحب الحاجات الثقال هكاكا اللي منه دي ماكيون منه يعمل لك نيتواياج ومنه ان سوان ان ميم طون وبيان سور لويل دافوكا معناها حاجه طياره بالكدا للبو دونك هذا جو في l'utiliser bien sûr ou je vous donne de ces nouvelles. L'avant-dernier produit, c'est une lotion corporelle pour tout type de peau à la calendula. Elle est hydratante et nourrissante. Le flacon est Jiffy 200 ml. Attendez, je vous... Voilà. Dit crémeuse qui me la lotion.
Donc, très doux, délicatement parfumé, prévient le dessèchement, nourrit et protège et apaise tout type de peau. ريحتها محلاها من الكالندولا، ياسر مزيانه، نحب انا ريحه الكالندولا. دونك كيف لقيت في السيت خديتها. دايوغ البنات فما برشا حاجات حابه نزيد نخدم منهم جيل دوش هذاك، مش لو جيل دوش، لا كريم دو دوش الويل دو مونو اللي حكيت لكم عليها في الفيديو، حابين نزيد نخدم منها، لقيت لو ستوك ايبويزي. دونك فما حاجات حابين نزيد نخدم دي ماكيون زاد، لقيت لو ستوك ايبويزي. ان شاء الله في فرصه اخرى كي يعملوا دوطخ برومو نعاود نخدم منهم. نجيو تو اونفان لو ديرنيير ارتيكل اللي هو لو سافون نوار هذاك اوراسول، حكيت لكم عليه زاد في الفيديو الاخرى، وقلت لكم ياسر عجبني وعملت عليه كيف في الدوش نتاعي. ان فلاكون كبير فيه 500 مليلتر، يخلي لك البو نتاعك يدغاتي بالكدا، سورتو كي تستعمل السافون نوار يهبل البنات والله. الباكاجينغ كيما حكيت لكم مره الاخرى ياسر مزيان، ولي في نتاعهم الي توب. دونك سورتو كي تستعمل بون لو سافون هذاك نوار سوليد تستعمل 2 فوا بار سيمين، وهذا تستعملو كوم كريم دو دوش. لابو نتاعك هكا تبدا رطبه، يدغاتي سويوز، تطعم تخوش عليك. مشيت عملت حمام عربي معناها، مش اون دوش ولا بانو في دارك. دونك هذايا حبيتهم برشا، وعاودت خديت منهم، وان شاء الله جو في لي راشتي، خاطر كريتوني قداش خديت من سافون نوار plus jamais معناه il va quitter ma routine. Vraiment, il est exfoliant ou hydratant pour la peau et énergie la peau sèche, où j'ai trouvé des résultats vraiment top. Voilà البنات، ما نسينا حتى شيء، خديت plus qu'une vingtaine de produits، 27 ولا حاجة. J'ai largement le temps de tester tous ces produits ودون نعملكم عليها des revues ونحكي لكم عليهم plus en détail et mesure نستعملهم. جي largement le temps كيما تشوفوا beaucoup de produits، تو à chaque fois نعملكم انا نعطيكم فكره على كيفاش استعملتوا والريزولتا اللي لقيته. ان شاء الله ما طولتش عليكم، وان شاء الله حصلت لكم الافاده، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده على قريب ان شاء الله. نبقيكم على خير البنات، و prenez soin de vous et de votre peau et de vos cheveux. بسلامه.